مساء الخير عليكم واهلا بيكم في حلقه 30,000 قدم من الأرض في الطيارة يعني، وتحديدا فوق مدينة بافالو، تاني أضخم مدينة من مدن نيويورك. بص آدم لقى واحد قاعد جنبه شكله شيك، لابس نظارة، بيقعد يقرا كتير. راح ساب المجلة اللي في إيده وسأله سؤال، قال له ممكن أسأل حضرتك بتشتغل إيه؟ الحقيقة الراجل اللي جنبه بص له باستغراب كده، ساب الكتاب اللي في إيده وراح مجاوبه وقال له أنا دكتور جاري تشابمان، استشاري علاقات زوجية. آدم ما صدق سمع شغلانة الراجل وحس إن هو لازم يستنفع منه بأي مصلحة. قال له أنا نفسي أسأل السؤال ده من زمان وانت وقعت لي من السما، ايه اللي بيحصل للحب بعد الجواز؟ طبعا دكتور جاري تشابمان اتنهد كده وقال لك شكلها لا في قرايه ولا فيها نوم، وبص له كده باستغراب وقال له هو انت تقصد ايه بالكلام ده؟ ادم ما صدق دكتور تشابمان اداله ودن وراح حكي له قصته بتقول ان هو اتجوز 3 مرات، وكل مره بتبقى العلاقه في البدايه زي الفل، ومع ذلك مجرد ما بيحصل الجواز ومجرد ما هم بيبتدوا يمشوا في العلاقه بتبدا العلاقه تنهار وبيبدا البيت يتهد على دماغه، وكل الحب اللي كان جواه ناحيه كل واحده اتجوزها وكل الحب اللي كان معتقد ان اللي اتجوزها بتحبه بيه ذهب ادراج الريح وكانه طار في الهواء. ادم كان بيستغرب مع انه راجل ذكي وبيدير شركات وناجح جدا في شغله، ومع ذلك ما كانش عارف ايه السبب في الحوار ده. دكتور تشابمان عجبته الحاله اللي قدامه وراح ساله سؤال، قال له قد ايه استمر كل جوازه من جوازتك؟ عمنا ادم بص له كده وقال له ورقه وقلم يا سيدي واحسب معايا. الجوازه الاولى استمرت 10 سنين، والجوازه الثانيه استمرت 3 سنين، اما بقى الجوازه الثالثه استمرت 6 سنين، وكأن بقى خير الامور هو الوسط. طبعا دكتور تشابمان كان فخور جدا بالقصه اللي بيسمعها لبطلنا ادم ان هو متجوز 3 مرات، وقال له هو الحب اللي كان بينكم كان بيتبخر فجاه كده ولا كان بيروح بالتدريج؟ ادم بدا يرجع كده فلاش باك وبدا يفتكر جوازات. اول جوازه انتهت بعد 6 شهور مباشره، اتخطبنا اتجوزنا، مجرد ما خرجنا من شهر العسل وبدانا نطلع لحياتنا ونعيش مع بعض، مجرد 6 شهور ولقيتها بتطلب مني الطلاق. تاني جوازه استمرت 3 أو 4 سنين، العلاقه فعلا كانت حلوه جدا في الاول، لكن مشكلتها مجرد ما شرف ابني حسام اول ابن ليا، مجرد ما شرف ابني حسام بدا كل الاهتمام يروح مني، وبدات هي تهتم بحسام فقط، وكأن مفيش غير حسام في البيت، وكأنها اتجوزتني بس علشان تخلف وتحس بمشاعر الامومه وانا مش موجود. دكتور جاري تشابمان قطعه في الحته دي وقال له طب هو انت صارحتها بالكلام ده؟ قال له اه صارحتها. مجرد ما قلت لها الكلمتين دول قالت لي هو انت مجنون؟ هو في حد يغير من ابنه؟ وبعدين ده ابننا واحنا المفروض نرعاه سوا، وانا شايله كل هم البيت وشايله هم الولد وبلا بلا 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 وكلام كتير كده. حتى بعد ما حاول ادم ان هو يساعدها في واجبات البيت، لكن كل الكلام ده ما جابش معاها اي نتيجه، وبدا العلاقه ما بينهم تنهار تدريجيا لغايه ما حصل الطلاق. المره الثالثه حس انها هتكون مختلفه وهتكون حاجه خلاص بقى الثالثه تبت، انا اتعلمت في المرتين الاولانيين وداخل الثالثه، لكن للاسف بعد ما اتخطبوا وعاشوا قصه حب طويله لمده 2 مجرد ما اتجوزوا بعد شهر العسل مباشرة اتطلقوا. علشان كده سألتك يا دكتور تشابمان ايه اللي بيحصل للحب بعد الجواز؟ السؤال هنا هو اللي حصل مع صاحبنا آدم ممكن يحصل معانا؟ الحقيقة وده اللي خلى حالات الطلاق في مصر تزيد بشكل مريب، لدرجة ان في 2018 بس كان في 1,245,000 شهادة رسمية طلاق طلعت من المحكمة. ال1,245,000 حالة طلاق دول أدوا لتشريد 7 مليون طفل نتيجة حالات الطلاق دي، رقم مخيف حقيقي. الحقيقة أن رغبة تكوين حياة زوجية رومانسية هي جزء أصيل من تركيبتنا، سواء كنا متجوزين أو لسه على البر بندور على ابن أو بنت الحلال. كلمة الحب هي أعمق كلمة في أي لغة، وتأثيرها على اللي بيسمعها دايما بيسيب أثر عميق لو اتقالت بصدق فعلا. وتوصل علماء النفس إن حاجة إن الإنسان يحس إن في حد بيحبه هي حاجة إنسانية أصيلة، والحب كمان هو اللي بيدينا القوة والرغبة ان احنا نعمل حاجات خارقة عشان خاطر اللي بنحبها. فممكن عشان خاطر حبيبتك تقدر تعدي نهر، تقدر تتسلق جبل، تقدر تمشي في صحراء كبيرة، زي عندنا مثال زي ما الرياضي ميشيل بانكس اللي تسلق جبل طوله 180 متر علشان خاطر بس ان هو يقول لحبيبته تتجوزيني، او عشان خاطر عنتر اللي مشي في الادغال علشان خاطر يجيب مهر حبيبته عبلة. وانتهوا علماء النفس ان في اخر مشهد للانسانية هيتبقى 3 حاجات: الايمان والامل والحب، لكن اعظم شيء فيهم
هو الحب. علماء النفس كمان بيقولوا لنا ان حاجه الطفل ان هو يحس ان هو محبوب هي الحاجه الوحيده اللي بتخليه ينمو بشكل طبيعي. زي ما قال دكتور روس كامبل المتخصص في علاج الاطفال والمراهقين النفسي، بيقول ان تصرف الطفل بشكل غير سوي بسبب الرغبه الملحه في ان هو خزان الحب عنده فاضي محتاج ان هو يتملي، لكن لو خزان الحب ده مليان بشكل صحي بيبدا الطفل ينمو بشكل طبيعي جدا. فمثلا قصه الطفله إلينا اللي كان عمرها 13 سنه، ومن الغريب ان هي كانت بتتعالج من مرض جنسي معدي. إلينا لما كانت بتحكي مع دكتورها النفسي كانت بتقول انا مشكلتي ان انا بابا وماما انفصلوا وانا عندي 6 سنين. كل اللي انا كنت مفكره فيه في الوقت ده ان بابا سابنا علشان هو مش بيحبني، ومش بس كده ماما كمان اتجوزت وحسيت ان انا ما عنديش اي حد بيحبني، مفيش غير الولد اللي انا غلطت معاه هو اللي كان بيحسسني ان انا محبوبه. الاحتياج للحب ده بيصاحبنا لغايه ما نكبر وحتى نتجوز كمان. احتياجنا للحب مش بس لكلمه بحبك، لكن لكل اشكال ومعاني الحب اللي احنا بنحتاجها. بس لو مش عندك غير كلمه بحبك هي اللي ممكن توصل لي حبك، فانا راضي بيها. عشان افهمك اللي عايز اوصل له خليني احكي لك قصه اشلي صاحبه ال 36 عام. اشلي في مره من المرات دخلت على دكتورها النفسي بدون اي ميعاد مسبق، دخلت مكتب السكرتيره لو سمحتي انا عايزه اقابل الدكتور حالا. الدكتور بتاعها سمع دوشه في الريسبشن فطلع لقى مين؟ لقى اشلي، فقال للسكرتيره خليها تتفضل. مجرد ما الدكتور سمع ان اشلي اللي متابعه معاه بقى لها اكتر من 6 سنين بتتعالج بسبب تعدد علاقاتها اللي مش عارفه تلاقي الحب فيه، ومش بس كده ان هي حد منظم جدا، فكون ان هي تيجي بدون ميعاد يبقى في كارثه هتحصل. طبعا الدكتور قاعد على الكرسي بتاعه ومنتظر اشلي تخش وهي منهاره في العياط وتبدا تحكي له على الكارثه اللي حصلت، لكن اللي حصل العكس تماما. مجرد اشلي ما دخلت الباب وشها كان منور ومبتهجه جدا. الدكتور فرح واتبسط، قال لها ايه يا اشلي ايه الاخبار؟ قالت له يا دكتور انا في غايه السعاده. معقول اشلي اللي دخلت علاقات اكتر من 16 علاقه وما نجحتش في ولا علاقه بتقول انا في غايه السعاده، لدرجه ان علاقه منهم استمرت 6 سنين وما حصلش جواز، وعلاقه تانية استمرت 3 سنين ومع ذلك برضو قالت له انا مش مقتنعه وما كملتش العلاقه. فجاه اشلي بتقول انا في غايه السعاده. الدكتور قال لها خير؟ قالت له انا اخيرا هتجوز. نعم هتتجوزي؟ ازاي؟ اشلي بدات تحكي القصه وقعدت على الكرسي الهزاز بتاع الدكتور وقعدت تحكي له وهي منشكحه تماما، بتقول له انا اتعرفت على ميشيل من 3 اسابيع وهنتجوز بكره. الدكتور كانت في قمه ذهوله ازاي اللي اتعرفت عليه في 3 اسابيع قدر ان هو يملى لها خزان الحب واخيرا هيتتجوز، والناس اللي اتعرفت عليها 6 سنين و3 سنين ما حصلش نصيب. الفكره ان اشلي وقعت في حاجه اسمها مرحلة الوقوع في الحب. تجربة الوقوع في الحب أغلبنا إذا ما كانش كلنا بنقع فيها، ودي حاجة حلوة. الفكرة إن مننا بيحالفوا الحظ وبيقابل الكراش، ومننا تاني ما بيحالفوش الحظ وبيفضل مطنشه. ومجرد ما يحصل بقى النظرة فابتسامة فلقاء بتبدأ تحصل الصدمة الكهربية اللي بتشغل إنذار الحب جوانا، وبتبدأ تعيد تشغيل تروس القلب اللي صدت من كتر الركنة. حلوة دي. والأجراس ترن وتبدأ رحلة اكتشاف الكراش. رحله الاكتشاف دي ممكن تحصل في مطعم في ماك او ممكن تحصل على عربيه فول، والله حسب البادجت اللي معاك. هنا بيجي السؤال، هو ممكن احساس التنميله اللي بنحسه وضربات القلب السريعه اللي بنحسها ممكن تكون فعلا هي دي الحب الحقيقي؟ طبعا في حالات تانية ممكن تكون الكراش مركزه في سندوتش الفول بالبيض اللي هي طلبته وانت عينك منها وهي عينها من حزمه الجرجير اللي اداها لك عم ابراهيم مع الفول، ايا كان يعني بغض النظر اللي حصل. يخرب بيتك والله العظيم هتموت واحد فينا مره. لكن في اللحظه دي انت بقى بتبدا تحس ان انت طاير في السماء، تبدا تتخيل بقى اسعد عصفورين طايرين سوا اللي هيبنوا العش سوا وهيغطوه بجناحهم سوا علشان يبنوا اسعد عش في الدنيا. انها تجربه الوقوع في الحب يا صديقي. في تجربه الوقوع في الحب انت بتشوف محبوبتك مثاليه جدا وانت بتتقدم لها شايفها احسن انسانه في الدنيا، مع ان الحاجه بتقول لك دي بتتعالج بقى لها 3 سنين من الهبل والصرع وانت ولا هنا، وانت شايفها مارلين مونرو. للاسف كل اصحابك بيبقوا شايفين عيوب خطيبك الكتيره ومع ذلك انت كل مركزه في الدبله اللي مصدراها لاصحابك السناجل في اي خروجه معاهم. وبتيجي بقى الصراعات والمبررات، اصحابك يقولوا انت تردي، هتتخانقوا كتير مش مشكله، انا هضحي هو هيضحي، لكن احنا في الاخر مقتنعين ان هيبقى في خلافات لكن هيجي واحد فينا يضحي علشان يسعد التاني. كل ده بيخلينا نفتكر ان تجربه الوقوع في الحب والاحساس اللي احنا حاسينه دي حاجه هتستمر للابد، لكن مشاعر الوقوع في الحب هي شيء خيالي ومش حقيقي ومش هيستمر للابد. في دراسه اجرتها دكتوره
الدكتورة دروثي تينوف على عشرات الازواج والزوجات. اكتشفت ان مرحلة الوقوع في الحب والهوس العاطفي اللي بتبقى موجودة دي بتستمر في المتوسط ما بين 2 ل3 سنين، وده طبعا لو نوع من الحب المتجدد اللي موجود دايما وبنحاول ننميه. مجرد ما المدة دي بتخلص بنبدأ بقى نهبط من سماء الرومانسية والحب الافلاطوني الى ارض الواقع، وتبدأ عينيك تفتح وتشوف العيوب الصغيرة اللي ما كنتيش شايفاها في البطل ابو حصان ابيض، وتبدأي تواسي نفسك المسكينة، هو انا اتنصب عليا ولا ايه؟ وتبدأ حضرتك تشوف العيوب الصغيرة اللي كنت بتستتفاهها زمان وتقول عادي مش مشكلة، تبدأ تشوف تبذيرها للفلوس، وتبدأ تشوف افورتها في المشاعر على انها بيبي وطفلة وبيبي شارك الدودو والحاجات دي، وتبدأ تواسي نفسك برضو هو انا اتنصب عليا ولا ايه؟ اهلا بيكم في العالم الحقيقي للجواز. ونبدأ تاني نفتكر تجربة الوقوع في الحب ومشاعرها، ونبدأ نفتكر قد ايه كنا متخيلين ان احنا هنحافظ عليها وهنفضل مخلينها مستمرة للأبد وهنظبط دنيتنا واحنا مختلفين عن الناس. خد بالك لا يكون وقوعك في الحب هو مجرد علشان تطلع من وحدتك، او يكون انك شايف الحب ده هو الشمعة اللي هتنور اوضتك الضلمة الكئيبة اللي مش لاقي حد فيها يعبرك. انا مش بجاملك والله. طيب يا سيدي شكرا كفايه. بس هي الفكره ان انت متخيل ان الحب ده او ان العلاقه دي هي اللي هتنور حياتك وهتنشر الطاقه الايجابيه في المكان كله. السؤال هنا لو نوع الحب اللي موجود في مرحله الوقوع في الحب ده مش هو الحب الحقيقي، طب ده ممكن يبقى ايه؟ الحقيقه ان الحب اللي موجود في مرحله الوقوع في الحب هو عباره عن مغامره جميله بتخش فيها بجميع اعضاء جسمك تقريبا ما عدا عقلك. بتبدا تعمل حاجات لا يمكن كنت تتخيل انك ممكن تعملها. فجاه تلاقي نفسك بتجيب ورد وتجيب دباديب وتجيب حاجات بتزمر وحاجات بتصفر اللي كنت بتتريق على صاحبك اللي بيقعد معاك على القهوه ايام ما كان في قهوه اللي بيجيبها. انك تهتم بكل تفاصيله، باكله بشربه ولبسه، نوع الساعه اللي بيلبسها، انك تقولي له يا بيبي، وانك انت تدلعيه اللي كنت بتتريقي على بنات اصحابك على اللي بيعملوه. فاذا انت بتلاقي نفسك بتعمل حاجات مش متخيل انك ممكن كنت تعملها. بعد الجواز هتكون واحد من الاثنين، يا اما واحد حظه حلو عرف يلاقي الشخص المناسب، يا اما كان حظه مش حلو قوي لكن اتفرج على الحلقه دي وعرف ان ممكن حاله الحب اللي كانت موجوده في مرحله الوقوع في الحب تقدر ترجعها تاني. مش مجرد شويه مشاعر رومانسيه، لكن انك دايما تكون فاكر ان الحب الحقيقي هو اللي فيه تعب ومجهود علشان تعرف توصله للي قدامك، وانك بصبرك على عيوب شريكك اللي موجوده حتى سواء كانت بسيطه او كبيره، وصبرك عليه انك تحاول معاه وتساعده في محاوله تغيير شخصيته علشان توصل لمرحله تانيه. انا شايف الاختيارين دول، يا اما ان انت تختار انك بصبرك وبتعبك وشويه مجهود وشويه وقت على شريكك بدل ما تطلب منه الطلاق، او ان انت تطلق، او تبدا تخلق عالم تعيش فيه تبكي على حظك ان انت ما عندكش طلاق. لكن الاختيار الافضل انك تدي مرحله الوقوع في الحب قدرها الحقيقي، وانها كانت عباره عن هياج عاطفي مؤقت ومش حب حقيقي، وتبدا في تعبير عن حبك الحقيقي لشريكك اللي قدامك. الحب الحقيقي اللي مربوط بالاراده والعقل مع العاطفه، وان شريكي اللي قدامي ده اختارني علشان يسعدني، وان انا كمان اخترته علشان اسعده. اذا كان الحب اختيار فانا اقدر كمان اختار دلوقتي شويه العيوب الصغيره اللي كانت ما بتضايقناش زمان دلوقتي بتضايقنا نبدا نشتغل عليها. مش لازم تتصلح وقتي، مش لازم تتصلح حالا، لكن يبقى فيه شويه صبر. وعمر ما كان الحل في الطلاق، عمر ما كان الحل في الزواج التاني. اكتشفوا في امريكا ان حالات الزواج الاول بيحصل فيها 40% طلاق، وحالات الزواج التاني والتالت بيحصل فيها 75% طلاق. معنى كده ان لو السعاده في الجواز التاني او التالت كان ممكن الجوازات دي تكمل اكتر من كده وتبقى النسبه اقل في الجوازات التانيه والتالته. خليك فاكر ان الحب اللي هتعيشه بعد مرحله الوقوع في الحب ما تخلص يمكن ما فيهوش السعاده الكبيره والمغامره الكبيره اللي كانت موجوده في مرحله الوقوع في الحب، لكن هيبقى فيها احساس الرضا اللي قدرت ان انت تختار شخص عشان خاطر تسعده. الحب الحقيقي ان شريكي شاف فيا حاجه تستاهل ان هو يحبني علشانها، مش مجرد قوه غريزيه دفعته ان هو يحبني، لا هو اختارني بارادته. ساعتها بس هتستحق كلمه شكرا، لان حبك كان فيه مجهود وكان فيه تعب عشان خاطر يوصل للي قدامك. ودي حاجه حلوه ومبهجه لكل الازواج اللي حاسين ان فقدوا المشاعر الفياضه اللي كانت ما بينهم وحاسين ان هم فقدوا الحب اللي بينهم. دي حاجه حلوه جدا ان هم يقدروا يرجعوا تاني، يقدروا بشويه تعب وشويه مجهود وشويه صبر على نفسهم وعلى الشريك اللي معاهم ان هم يقدروا يرجعوا تاني. وساعتها الاختيار هيبقى ان انا اتجوزت الشخص ده وان انا اخترت ان انا اسعده. وصدقني ساعه ما تقرر القرار ده هتلاقي الحاجه العمليه اللي تقدر تعبر بيها عن حبك للشخص اللي قدامك. وساعتها الحب والاحساس اللي هتعيشه في المرحله دي هيبقى اعمق بكتير من الحب والرومانسيه اللي عشتها في مرحله الوقوع في الحب. اخيرا بشكرك عشان اتفرجت على الحلقه لاخرها، وبشكرك علشان عندك استعداد ان انت حتى لو لسه فاضل ساعه في يومك ان انت تقدر تضيف حاجه ليومك. بشجعك تشوف الحلقات اللي فاتت وتتابعنا عشان خاطر الحلقات اللي جايه، وتصبحوا على خير.